السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي واخواتي في كل مكان، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. يا ريت يا حبايبي لو مشتركتوش في القناة تشتركوا وتفعلوا زر الجرس، ويا ريت لايكات كتير جدا جدا على الفيديو ده. ونقول مع بعض أسعار الفراخ البيضاء اليوم في مصر. الاثنين 23/9، السعر المعلن 73 جنيه، أما السعر التنفيذي 72 جنيه، وبالنسبة لسعر المستهلك 82 جنيه.